هاد les réseaux sociaux كيجيبوا الاحباط بعض المرات، ملي كتكون كتفرج في les influenceurs، كتكون كتفرج في بزاف ديال الناس وكتشوف الحياة السعيدة وكتشوف بزاف ديال الامور، وبعض المرات كتبقى غير كتفكر وكتولي غير كتشوف وكتحاول انك كل مرة تحس بنفس الشعور، الادرينالين كيتفرز وكتكون motivé وهادشي هذا كامل. في الواقع ماشي كلشي داير بحال هكاك. في الواقع الناس دوك les influenceurs هذيك خدمتهم، ومنهم حتى انا، يعني une fois كنفيقو كنبداو خدامين، ومن بين الخدمة اللي عندنا، ال to-do list اللي عندنا، هو نحطو داك المحتوى. donc داك المحتوى ملي كنجيو كنحطوه فهذيك خدمتنا. donc اقرب حاجة درناها هي خدمنا. donc شنو درتي؟ اقرب حاجة هو تفرجتي في المؤثر. تقدر تاثر بطريقة ايجابيه، ولكن ما تحاولش انه تبقى ديما كتاثر بطريقة ايجابية ولا بسلبيه. حاول دوز l'action حتى تدير to-do list ديالك، لانه كنسترجع الذكريات وكنتفكر الايام اللي كنت فيهم باقي صغير وكنت كنجي للدار ومن المدرسه، اول حاجة بغيت نديرها هو انني نتفرج في الناس فين مشاو، شنو كلاو، شنو شراو، شنو داروا، هادشي هذا كامل. واكتشفت واحد الحاجه، انه الا بغيت انا ندير نفس الحاجة ما خصنيش نتفرج في نفس الحاجه، ولا ما خصنيش نبقى كنتفرج، خاصني ندوز للتطبيق. يعني خاصني نوض، ما خديت والو وانا كنتفرج، خديت وانا كنخدم. donc هنا فين بغيت نفهمكم ان الحياة العملية فيها بزاف ديال المشاكل، فيها بزاف ديال الاحباطات، فيها بزاف ديال العراقيل، فيها بزاف ديال الامور، ولكن النتيجة من بعد هي زوينه، ولكن النتيجة ما غاديش تجي.